الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم دراري له يا الله يا الله يا الله صل صلاة الانتهاء على سلم على المصطفى يا الله يا الله تعظل صلوات الحصة الحكماء أهل المحبة أهل الله يا الله صل صلاة وتسليما على قمر من نور كل الأكوان يا الله لو لم ينفي فضاء الكون طلعته تبقى البرية في ظلماء يا الله نور من النور قد أودعته حكما تفيد فيدا على الأخلاق يا الله نور أحاط به الأنوار حجبة عن الحقيقة كل الخلق يا الله نور مبين أتى نور المبين لإرشاد العباد جميعا ربي يا الله ما في البرية من لم تسقيه كرما من نوره ربنا يا الله يا الله حقيقة الكون عين ذات طلعتها إفادة الله نور الله يا الله صل عليه صلاة الانتهاء كما لا للكمال انتهاء يا الله يا الله صل على